السلام عليكم ورحمة الله. الوصفة دي زي ما بنقول كده 2 في 1، يعني وصفتين في كيكة واحدة، بس طعم حلو قوي بينفع في الشتاء لأن هي كلها كده تحس إن فيها توابل ومنكهات وشوية بهارات بتدفي وتدي طاقة حلوة جدا يا جماعة. أول حاجة عندي أنا هعمل طبقتين، فأنا عندي أول الطبقة ديت دقيق، عندي سكر بني، ما عندكيش سكر بني بس سكر أبيض، بس يفضل طبعا سكر بني، ملح، بيكنج باودر، فانيليا، شوية منكهات، قرفة، جنزبيل، وحبة رشة جنزبيل وقرفة وحبهان. هنحط كل المنكهات، انا كتبت طبعا، هكتب لكم كل وصف كل المقادير تحت صندوق الوصف. هناخد كل المكونات جافة، وفي طبعا بيكنج باودر وبيكربونات. هناخد من كل المكونات الجافة وكده كده على جنب، وهخلط المكونات السائلة اللي هي عبارة عن ايه. عندي السكر البني، عندي البيض، ده صفار البيض، زيت، واقلبهم كويس واضيفهم على خليط المواد الجافة. ده بياض البيض، هضربه كده لغايه يديني قوام هش كده، عشان يخلي الكيكه بتاعتي او تبقى هشه، قوامها هشش ومش مكتوم. شايفين هو ده قوام الكيكه المفروض تبقى عليه، ولا اسمك ولا اخف. يعني كده هنحط بقى عليها الجزر اللي يا جماعه، لان دي كيكه الجزر. طبعا الجزر هنا بيسود على طول، فانا بشرطه قبل ما اخلص الخليط على طول. شايفين الخليط ده السمكه بتاعته، دي كيكه الجزر. طيب هنركنها على جنب، هنعمل الخليط التاني اللي هو التشيز كيك. ايوه، هي كيكه الجزر بالتشيز كيك او تشيز كيك بكيكه الجزر، ايا كان، حاجه تحفه. اول حاجه جبنه كريمي، عندي زبادي، هخلطهم مع بعض كويس. بعد كده هضيف السكر، بعد كده هضيف البيضتين بس. هحط اول بيضه هخلطها كويس، وبعد كده احط التاني. هحط شويه دقيق، دوت حوالي معلقتين كبار دقيق، يعني مش كميه كبيره. بعد كده هجيب القالب بتاعي، هنحط فيه ورق زبده، هنحط خليط كده، شوية كيكة الجزر، وبعد كده شوية الكريم تشيز، وبعد كده بالتبادل كده، وبعد كده نخلطهم كده مع بعض في الآخر. هنحطها في فرن 170 لمدة ساعة، ممكن تحط لها تحتها تحطها في حمام مية. طبعا انا بطفي الفرن وافتح الباب كده واسيبها تهدى في الفرن خالص، وبعد كده اطلعها احطها في التلاجة تبرد. بحطها طبعا طبق كده من الكريم، من الجبنه الكريمي على الوش، ده اختياري، تقدر تاكلها كده، هي حلوه جدا كده. بجيب معلقتين كبار زبده بدرجة حرارة الغرفة، ومعلقتين كبار سكر بودر، واحط كمان عليهم جبنه كريمي، واقلبهم كويس قوي، وشويه فانيليا، ولو حسينا القوام تقيل نقدر نخففه بشويه قشطه، بشويه لبن. ومهم جدا لما تطلعي الكيك، ما نحطش عليه الخليط ده على طول، ما تبقاش دافيه، لازم تبقى ساقعه قوي. لازم احطها في التلاجة شويه ساعه كده ولا حاجه، واحطها الخليط ده على الوش، ازينها بعين جمل بقى. تاكليها كده
تقدري تحطي عليها كمان توت، تقدري تحطي عليها عسل بعيد عن الجبنة الكريمي. يعني بصوا اختيارات كتير، تقدري تاكليها كده، هي كده طعمها في منتهى الجمال. انا اكلتها دافية على فكرة، واكلتها ساقعة، في كل الحالات حلوة قوي. بس كده يا جماعة، الوصفة خلصت. الوصفة لو عجبتك ما تنسيش تشجعيني باللايك وسبسكرايب وفعل الجرس على كل عشان يوصلك اي جديد. ولكم بالهنا الشفا والسلام عليكم.